السلام عليكم البنات. اليوم تاني خرجنا نتعشى ما شاء الله في هذا ال resto تاع دار الزليج، ما شاء الله شباب بزاف، غير ثما في حيدرة ما شاء الله، بلايصه كلشي ما شاء الله. ال buffet libre، كان buffet libre ما شاء الله كلشي شباب فيه. رحت ديت قرة العين ورحنا مع بعض. شحال كاين فيه كلشي. انا نعطيه 10 على 10. وخطرة الجاية ان شاء الله قلت لزوجي القرة العين، قلت له نعاودو نرجعو ان شاء الله، كلشي يعجبني فيه شباب classe ما شاء الله. والله ça fait plaisir نلقاو هكا صوالح شابين في بلادنا، اماكن كما نقولوا calme ما شاء الله، calme، الموسيقى هادئة، الضواء والشموع ما شاء الله. والله اسمه دار الزليج bien sûr. هنايا خليت لكم القصة تاعو باش ما يجوش عندي، راكم عارفين الجوارين يقولوا لي تاعنا. هاني درت لكم spécial باش تقراو، ماشي انا اللي نقول، دار الزليج راهي تقول. هنايا ديت كلشي تقليدي، كان هنايا اختاريت كلشي تقليدي كما قلت لكم. ديت شوربة فريك كانت بنينه بنينه ما تتصوروش شحال بنينه. ديت سلاطه salade هذه ثاني بنينه ما شاء الله بدبس الرمان، الشغل جاية salé sucré شابه هذه la salade. ديت هذاك طاجين تاع مشاوي مسمينو هكا مشاوي، وديت الزفيطي، وديت هذاك الباذنجان ما عرف خادمينو كيما هما حميص بصح تاع الباذنجان، هو normalement حميص ولكن خادمينو باذنجان. انا الاولى حسبته حمص، هذاك حمص، هذاك الحمص اللي يديروه تاع السوريين وكاع، c'est non non ماشي حمص، هذاك حميص بصح بالباذنجان. هنايا برك الزفيطي ما كانش حار كيما لازم، كان شوية برك حار، ماشي حار حار. بغيت انا نذوق الاصلي ولكن ماشي اصلي، ماشي 100% بوسعاده. هذه هي ما شاء الله البلاصة. هنايا دينا اتاي وحبه حبه مقروط تاني، خليناها تقليدي parce que كان كاين كلشي تيراميسو كلشي، ما قدرناش ناكلو بزاف bien sûr، déjà كنا كالين فاطرين وخرجنا تعشينا ça y est خلاص. دينا اتاي تاع الدار عادي تاعنا تاع البلاد كيما نقولوا، في البراد، ودينا المقروط هذا وما شاء الله ال resto والله 10 على 10. ان شاء الله نعاود نرجع ليها باذن الله ان شاء الله. All the things the world is free is where I love to be. وهنايا تصبحوا بخير ان شاء الله حتى الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامة.